بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلموا. يهلون بالبيداء لبيك ربنا، لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة، فلما دعوه كان أقرب منهم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا، لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة، فلما دعوه كان أقرب منهم. فلما دعوه كان أقرب منهم. أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلموا. تراهم على الرمضاء شعث رؤوسهم وغبرا وهم فيها سروا وأنعموا، وقد فارقوا الأوطان والأهل رغبة، ولم تثنهم لذاتهم والتنعم. تراهم على الرمضاء شعث رؤوسهم وغبرا وهم فيها سروا وأنعموا، وقد فارقوا الأوطان والأهل رغبة، ولم تثنهم لذاتهم والتنعم. يسيرون من أقطارها وفجاجها رجالا وركبانا ولله يسلمون. أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلموا.